هلا وصباح الخير عمي. هلا بيش، اليوم شو مفكرة تسوي لنا غدي؟ يا عمي محرم مو مثل قبل، هاي العالم كانت بمحرم تسوي مواكب وتطبخ هريسة قيمة، هالمرة كلش ناشفة، لا قيمة لا تمة لا هريسة. النوبة هسه هاي ام علي كانت كل سنة تطبخ، من الله طاها وصار عندها كم فليس قامت لا تطبخ لا تسوي شي لا هاي. اقول ليش انا راح انظف الشارع واشوف الاجواء، شو هاي هدوء كل شي ماكو، لا ماعون هريسة لا جدر لا شي لا جوارين، ما ادري ايش عجب. الجو حار، لا واحد شايل جدر، لا صوت قراية، لا مجالو، شو السالفة؟ هالسنة اي خل اكتر هاي الجدورات مالتي. اعذرني يا ابو عبد الله، اعذرني. اعذرني يا ابو عبد الله، العوز العوز يا ابو عبد الله العوز. كل سنة انا هاي زورتي من هنا لهنا يا ابو عبد الله. ودين حضروا جدورتكم، ترى جبت 20 بقرة، باكر المنطقة كلها تاكل من زاد ابو عبد الله الحسين. حنونة وش حنونة، تعاي لي، تعاي حنونة، وش تعاي جبت لك خوش بشارة، وش غير هاي جيراننا، وش شفت ناصب جدورة من الطول للطول، من الدربونة لنهاية الدربونة، وقال لي حضر جدورتي. بس شنو الضيم؟ الضيم ما يوزع مثل الوادم اللي يوزع الفجر إلا الفجر، فأنا أدري بيش السهرين والسوين، فأريدش تراقبين الأوضاع، والساعة ب6 دزين وليديش حمودو يروح يجيب لنا جدورة للغدا، صارنا كثر لا ماكلين غيمة لا مسوين. لا لا عمي أنا سهرانة وما أنام إلا ب7. يا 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 هاي قاموا يوزعون، خل أروح أركض الحمودي يروح يجيب لنا ثواب. ولك حمودي، ولك قوم ماما قوم، قوم جيب لنا ثواب قبل لا يخلص. اي يما قمت، يا شنو قمت؟ باوع وليدي يما، شوف هاي الجدورة اريدك تترسها قيمة ما اريد تمن، وقل له اني من طرف ام سعيد بلكي شوية هم يعطيك زيادة. جعل مثل كل مرة وجايني والجدورة فارغة، اخليك تنام برا. الحمد لله واخيرا راح نحصل ثواب، وما اسوي غدا، واحنا حتى ما عندنا غدا، ما عندنا لا مسواق لا نحصل ثواب، ما اصدق. اليوم خوش غدا. دقف يا وليد، دقف دقف. منو هاي ام سعيد؟ منو؟ لا خابر على ابو النسب وقل له تعال خذ 5 جداري. سيب ابو علي، تعال جيب الجدوره وتعال. بعد على ابن عمي اقول له تعال تعال جيب الجدوره وتعال. الو ابن عمي، ابن العم، جيب جدورتك وتعال، يلا طابخين قيمه وتمن. خله خابر على الصديق هم واقول له تعال تعال خذ ثواب. الو رشودي، تعال حبيبي تعال جيب جدورتك وتعال خذ القيمه وتمن. لازم ابن هذا ابن عمتي محيسن، ها محيسن حبيبي تعال اليوم انا طابخ، تعال جيب جدورتك وتعال، وجيب بنات عماتي هم وياك كلهم، وجيب مرتك والعشيرة كلها جيبها وتعال. منو خاف ناسي احد منا خابره يجيني. اقول لكم انتوا يا ولد، يا ولد المنطقة، يلا يلا لبيوتكم، خلص الثواب روحوا، واللي بسوي للقرايب روحوا، ماكو بابوكو، يلا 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 وليد، يلا روح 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 وروح. هاي يما شو جدورتك فارغة؟ يما شنو السالفة؟ والله عيب عليك، هاي فضحتيني يم العالم. ورحت قلت له احنا بيت ابو سعيد، قال لي انت من بيت ابو سعيد؟ انا اعرفكم، اثنين بالفرع ما يعرفوكم. وقال لي يلا روح روح، فد شوية ويعطيك القيمة والتمن. هي شنو جاي جد احنا؟ شنو فضحتينا يما؟ شنو السالفة؟ هاي او الصديق كذيب، هو ثواب وزاد ابا عبد الله الحسين عليه السلام. يعني صار لو مطيك حتى لو تفكير واحد. شبيها هاي العالم من تطبخ تقوم تخاف على الاكل؟ لعد هم المن مسوي غير حتى يوزعوه للناس لو يضموه. قوم وليد قوم قوم، لا تظل نايم، قوم ترى ما عندنا غدا اليوم. قوم، مو قال لك ربع ساعة وتعال، يلا روح لي، روح جيب لنا قيمة يا معود، والله مشتهية، نوباني حامل ودا توحم. ايش بيك جوعانة انتي؟ اقول لك الرجال خبيث ما يريد يعطينا قيمة وتمنها، شنو؟ يلا قرايبي يلا دخلوا، هو انا مسوي الثواب لكم، دخلوا يلا يلا تعالوا اكلوا اكلوا. هني ولدي، ترى مو قلت لكم انا خلص الثواب، خلاص وزعنا وكفينا ووفينا، اهم شي القرايب. يلا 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 لبيوتكم، يلا خلصت القيمة، روحوا روحوا، كش كش. عمي شو هالسنة كل شي ما سوينا، ناشفة، لا هريسة لا هاي، شنو السالفة يا عمي؟ العوز بنيتي العوز. عمي لا تصعبين الأمور، أني أخبز. وهاي الترتيب بيت عمي، بيت جاب لي إياها جاسم ب45,000، خذيها عمه وبيعيها وخلينا نسوي هذا كباب عروق. عمي أنت بس أزم النسوان. خوش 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 متفقين. واسفة واسفة على الزمان وعن الليالي، أول تالي زينب، أول تالي زينب تمشي مسبية، شاعرة الموافقة العلوية مريم النور. ويسفى على الزمان وعن الليالي، ويسفى على الزمان وعن الليالي، أول تالي زينب تمشي مسبية، ويسفى على الزمان وعن الليالي، أول تالي زينب تمشي مسبية، ويسفى على الزمان وعن الليالي، تربت علي الزلفة فيها، ويسفى على الزمان وعن الليالي، أرض وياسمة تشهد أبطالية، ويسفى على الزمان وعن الليالي، خلاها الزمان خلاها الزمان بعوز واليها، ويسفى على الزمان وعن الليالي، صوتي على الماتم ضربة والعلوية، ويسفى على الزمان على مولاي بصوتي على المتن ضربة والعلوية.